السلام عليكم اعزائي، كيف حالكم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير، ومرحبا بكم عندي في قناتي بيز غوسات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم جديد ديال الوصفات ديالي اللي هي كيكه ديال الطبقات بمقادير جد مميزين ومتوفرين. فبقوا معايا باش تشوفوا معايا المقادير كذلك الطريقه، وما تنساوش تشتركوا معايا في القناه باش دائما توصلوا بجديد الفيديوهات ديالي. ونمشيو نشوفوا المقادير. فبالنسبه للمقادير هنا عندي كاس غير مملوء من السكر، هنا عندي 4 ديال البيضات، كاس ونص ديال الطحين، وجوج اكياس من سكر الفانيلا. هاد المقادير هما اللي غنحضر بهم الطبقه ديال الكيك. فهنا كيف كتلاحظوا معايا ضفت البيض وغادي نضيف الاكياس ديال السكر فاني، ومن بعد غادي نضيف عليه كاس غير مملوء من السكر، وغادي نخلطهم بالخلاط حتى هذاك البيض كيتغير اللون ديالو وكيولي اللون ديالو باهت وكيتضاعف الحجم ديالو. فكيف كتلاحظوا معايا حتى كنحصل على هذه النتيجه. من بعد غادي نضيف عليه هذاك الكاس ونص ديال الطحين، وغادي نبدا نحرك من الاسفل الى الاعلى باش نبقى محافظه على الكثافه او القوام ديال البيض. فحاولوا انكم تحركوها غير بشويه حتى كنحصلوا على هذه الكثافه او على هذا القوام. فهنا كيف كتلاحظوا معايا في صينيه فرشتها بالورق ديال الطهي ودهنتها بالزيت، غادي نصب فيه هذاك الخليط ديال الكيك، وغادي نحاول انني نسرحها ونشكل طبقه متساويه. ومن بعد غادي ندخلها الفرن على 180 درجه حتى الكيك ديالنا كيذهب اللون ديالو. فكيف كتلاحظوا معايا حتى كنحصل على هذه النتيجه. غادي نقلب الكيك ونرجع عليها الاطار، وغادي نسقيها بكاس ديال الحليب. فهنا غادي نمشي نحضر الحشوه. هنا عندي علبه ديال الشانتي الوزن ديالها 100 غرام، هنا عندي علبه ديال الفلان الوزن ديالها 50 غرام. انا استعملت العلبه الكبيره فيها السكر، هادشي علاش ما غاديش نستعمل السكر. وهنا عندي 2 علب ديال الياغورت بنكهه الفراوله، الوزن ديال كل علبه 110 غرام. هنا عندي كاس غير مملوء من الماء، وعندي كاس ديال الحليب بارد. فهنا في كاسرون غادي نضيف هذاك الكاس غير مملوء من الماء، وغادي نضيف عليه هنا هذاك الفلان بنكهه الفراوله، وغادي نحركو مزيان حتى هذاك الخليط ديال الفلان تيذوب مع الماء، وغادي نحطو فوق نار حتى هذاك الخليط يبدا يغلي. فكيف تلاحظوا معايا هنا من بعد ما الخليط غلا غادي نضيفو في اناء، وغادي نخلي هذاك الاناء ندخلو للثلاجه حتى هذاك الفلون كيتجمد. فكيف كتلاحظوا معايا هنا الفلون ديالي راه تجمد. حاولوا انكم توصلوا لهاد المرحله. فهنا كيف كتلاحظوا معايا هنا غادي نضيف في اناء الحليب وكريم شانتي، وغادي نخفقهم على السريع حتى تشكل ليا كريمه. فكيف كتلاحظوا معايا هنا الكريمه ديالنا تشكلات، كتكون كثيفه بهذا الشكل. فهنا في هذه الاثناء غادي نضيف عليه هذاك الفلون اللي جمد. ضروري الفلون يكون جامد بهذه الطريقه، ما تخليوش يكون فيه الماء. فهنا كيف كتلاحظوا معايا غادي نضيف هذاك الخليط، وغادي نضيف عليه هذاك العلب ديال الياغورت. ضروري تستعملوا النكهه ديال الفراوله، وغادي نخلطهم حتى هذوك المكونات كلهم كيتخلطوا وكيتجانسوا وكتشكل ليا كريمه متجانسه كيف كتلاحظوا معايا بهذا الشكل. ففي هذه الاثناء غادي نصبها على الكيك اللي سقيته. هنا كيف كتلاحظوا معايا وضعت هذاك الكيك في صحن ديال التقديم، ورجعت عليه الاطار وسقيته بكاس ديال الحليب، والان ضفت عليه هذيك الكريمه اللي حضرت. فغادي نحاول انني نشكل طبقه متساويه على هذيك الكريمه، يكون السطح ديال هذيك الكريمه متساوي، حيت مازال غادي نحطوا واحد الطبقه اخرى ديال الفلان. فكيف كتلاحظوا معايا بهذا الشكل غادي ندخلها للثلاجه حتى تماسك ليا الكريمه، ونمشيو نحضروا الطبقه الثالثه. فهنا نستعمل 2 علب ديال الفلان. انا استعملت هنا الكبير، يمكن لكم يا اما تستعملوا 2 من الحجم الكبير او 2 من الحجم الصغير. انا عطيتكم غير مثال، يا اما تستعملوا هذاك العلبه الصغيره منها 2، او يمكن لكم تستعملوا 2 من العلب الكبار. فهنا غادي نستعمل 2 الكيسان ديال الماء في 2 علب ديال الفلون ومعلقه واحده ديال السكر،
وغادي نحركهم مزيان مزيان حتى هذاك الفلون كيذوب مع الماء والسكر، ونوضعهم فوق نار تكون مهيله. مجرد يوصل هذا الخليط لدرجه الغليان تنحيدو من فوق النار كيف كتلاحظوا معايا بهذا الشكل. انا غادي نخليه يدفى واحد شي شويه عاش نصبو فوق الطبقه ديال الكريمه، ضروري حتى يدفى ما تضيفوش وهو سخون. الا لاحظتوا معايا هنايا ضفت هذاك الخليط وجاني اللون ديالو باهت، فقررت انني نضيف عليه الملون احمر. نضيف ملون احمر في الخليط ديال الفلون باش يجيني غامق. كيف كتلاحظوا معايا هنا لاحظوا الفرق، فمن بعد ما ضفت الملون الاحمر عطاني واحد اللون اللي هو غامق. وهكذا غادي نستمر حتى نسالي هذاك الخليط كامل اللي عندي. فهنا كيف تلاحظوا معايا غادي نخليه هنا واحد المده ديال 10 دقائق حتى هذيك الطبقه ديال الفلان كتماسك. كيف كتلاحظوا معايا عادش يمكن ليا نهز هذيك الكيك وندخلو للثلاجه. فهنا من بعد ما دخلتو للثلاجه والكيك ديالنا برد تماما، فكيف كتلاحظوا معايا هنا لاحظوا معايا الطبقات كيف كيجي الكريمه جامده. هنا معليش هنا ساحت لي شويه ديال الطبقه ديال الفلان في الجناب ديال الاطار، فكتجي متماسكه طبقه الكريم متماسكه وطبقه الفلون متماسكه. فهنا غادي نزينو بالقليل ديال الفراوله قطعت على نصف. هنا غادي نحاول انني نقطع الكيك على شكل مربعات متساويه. هنا كيف كتلاحظوا معايا راني تنعبر بالمسطره باش يجيو هذوك القطع متساويين ويجي المنظر ديالهم جميل. فهنا كيف كتلاحظوا معايا غادي نضيف هذوك الفراوله بعد ما قطعتهم على نصف. وهنا عندي لمسه خفيفه غادي نستعمل هاد الوريضات الصغيورين غادي نزين بهم هذاك التورته. وهكذا غادي نستمر حتى نسالي العمليه ديال التزيين ديالي ونرجعها ندخلها للثلاجه تبرد شي شويه ومن بعد نقدمها. وهذا هو الشكل النهائي ديال التورته ديالنا او الكيك ديالنا. الكيك بارد بالطبقات كيجي رائع. هانتوما كيف كتلاحظوا معايا كيفاش كيجيو الطبقات كيجيو متماسكين. فكانت هذه الوصفه ديالنا ديال اليوم، الكيك بارد بثلاث طبقات وبمقادير بساط وخفاف ما كياخذوش الوقت بزاف. كيف لاحظتوا معايا ما فيهمش كثره القوام. فكنتمنى الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها، وما بقى لي غير نودعكم ونقول لكم الى الملتقى في وصفه جديده ان شاء الله.